النور عليكم بيبيشاتي، وصباح الورد والياسمين عليكم. نقول لكم توحشتكم وانتم العمر والكبده تاعي. اللي جداد معانا نقول لهم مرحبا بكم في la chaîne تاعنا، لانه la chaîne تاعنا راهي تطلع بزاف. نقول لكم نموت عليكم، تحياتي ليكم، ونقول لكم j'adore j'adore. Donc la routine تاع اليوم، قبل ما نبداو ديروا لنا j'aime كبيرة كبيرة وخلوا les commentaires في التعليقات نقرا، هي لو كان بوردة لو كان بنقطة كاع نموت عليكم. Donc نبدا لكم la routine تاع اليوم باش بديت. Donc بيبيشاتي كما شفتوا نضت الصباح، اتقهويت، بكرت، روحت قرات le cours تاعي وجيت للدار. وهنا كما راكم تشوفوا بانت لي من التحضيرات تاع رمضان اللي راني ندير فيها. شوف على بها راني نطول ما بين الجري والقرايه والدار، ما قديتش ما لحقتش، زعما غير ربي قدرنا وصاي. راكم عارفين المونتاج يدي الوقت، التصوير بزاف. هنايا كنت رافده بزاف صوالح راني نوري فيكم، كنت ديتهم في هذه البيت. هذه البيت عندي خاوية، donc بديت نعمر فيها كاع الصوالح وبقيت لي الاخرين الحافات نزيد نطلعهم. هنا نوري فيكم باللي درتهم فوق الطابله هنايا باش هذيك الدار نطيح فيها نبرد فيها قلبي. هنا نوري فيكم هذه الميني، هذه الفارة ولا قنينه ولا مانيش عارفه انايا. Donc تمسح لك ال tapis غاية الغاية. هنايا خصني نعاود كاع nettoyer، هو كلشي راه نقي، وراني زعما كيش نفهمكم الصاله مكاش اللي يخبلي فيها، مكاش اللي يدخلها غير انا وراجلي، ما يجونيش بزاف ضياف. Donc هنا راني نوري فيكم باللي غادي نعاود نقية ونرفده ونخوي la chambre نيشان. Donc دوك نوريكم هنايا كي جا قال لي نخرجوا اليوم. اختي شوفوا انا كي خويت الصاله حطيتها في ديك الدار خويت، سما قلت خرجه ما عندي والو منا. انا نوري فيكم la recette تاع المسكوتشو، روعه يا البنات، روعه روعه. ديروها غير بزوج حبات بيض. دوك نكتب لكم الوصفة هنا خفيف ظريف. هنا كنت نقلي في البطاطا، شغل خونتكم مقتطفات جريه جريه. هنا كانت عندي شوية كيما نقولوا حنايا زريعه شيبس بزاف صوالح. هنا راني نلم في الصوالح دوقه دوقه في غردي، نتفكر بيبي شاش خاصك ما خاصكش، وانتم عارفين اختكم نموت على الصوالح ونموت على الخرجه اللي تكون شابه. اختي نبغي نحط صوالح العمر غير وحده، والله لا العمر غير وحده، تهلو فيها، حطوا صوالح ما كاش هذه تاع ال bois لا يقعد لي الضياف ديك الشكيلو كاع، لا اختي العمر غير وحده، حطي ليك اخرجي profitez. نقول لكم ذاك العام الخرجه ما تحتاج دراهم، ما تحتاج دراهم. هادو ما صوالح اللي راكم تشوفوا فيهم toujours يكونوا عندي، وانا ديما نقول له ما ديرليش هذيك العقلية تاع الخطرة تم تم يا نخرجوا، ما عندي ما ندير بيبيشا، ما عندي ما ندير. هنا شوية صوالح عمرتهم. Donc la recette كيما شفتوني راني كاتبتها لكم. وهنا نوري فيكم بلي هنايا في les boîtes لميت غير زريعه شيبس كانت عندي تاع البارح ما خربناش فيها. المسكوتشو درتها تمتم من قال لي ايا نخرجوا، قلت له عطيني نص ساعة. شوفوا هذيك تعرفي شي خلط تمتم كيما هكا كينا البطاطا كنت نقليها. هنا نوري فيكم باللي ذوبت شوية الشوكولا وزوقتها، نوريكم الحجم تاعها باللي طالعه. نقيت الدعوة اللي راني فيها باش ما نروحش ونخلي صوالح catastrophe. نقيت الكوزينة تاعي باش نروح à l'aise، ما رانيش هاربين، ما رانيش هاربين. وهنا بعد ما خيرنا شيرة بلاصة شابة دخلنا ريحنا فيها. Donc كيما راكو تشوفوا ليت هذاك ال maïs، شو جبت كاع الصوالح من ال maïs ما كاش عندي، شو لقينا واحد la famille مريحين حدانا. Donc مدينا لهم شوية مسكوتشو وهما بدلونا مدونا شوية maïs. Donc فوتنا الاجواء، ريحنا تكالمينا، وعندكو وحدين جاو مدونا، احنا عاودنا مدونا لهم مسكوتشو واحد اخرين، ومدينا لهم زريعه وحلوه. دوك جابونا تاني المقرود و كسموها هذيك كريويش. Donc الحاطه شغل زادت والدعوة زادت كانت شابه بزاف. وهنايا كي كملنا ودخلنا. Donc للدار، donc بانت لي باش ندير الحشا هنايا. واش كنت غادي ندير؟ كنت نخمم بيبي شاشة ديري شا ديري، donc بغيت ندير محمر نتاع شوفلور يجي بنين بزاف. Donc كيما راكم تشوفوا، دوك نشارك معكم الوصفة تاعه. هنايا راني جيت قطعته، وكي نقطعه شغل نحاول نحتفظ على هادوك، نخدمهم كيما كيش نفهمكم، كيما les fleurs، فهمتوني؟ واه، كيما les fleurs، كيما هكا كاينه. دوك نوريكم la photo تاعهم. يجي بنين بزاف، دوك تشوفوا l'ambiance. شوفوا، نخدمهم كيما les bouquets تاع les fleurs. هذه هي ال thème باش نفهمهم لكم، باش ما يجيش مفتت، يجي بنين بزاف. هنايا بعد ما كملت وخدمتهم كيما les bouquets des fleurs، دوك نغسلهم وننفضهم bien. شوفوا، parce que البنات خطرات تلقوا فيهم الحشرات، دوك نوريكم كيفاش شغل تبعوهم قاع وتريوهم وتنفضوهم bien bien. هنا راني موخر العطريه تاع المحمر: الحرور، القرفه، الفلفله حمراء، الحمص كنت مخلياته يتنفخ، donc الزعفران صحة، cube Jumbo، وتقلو الفريت كيما بغيتو. هنا راني دايرتهم في الكسكاس، خادمتهم كيما les bouquets تاع les fleurs بعد ما غسلتهم ونفضوهم bien bien. هنايا كيما راكم تشوفوا، البطاطا خدمتها كيما هكا بهذيك l'appareil، هي ماشي l'appareil، هذيك اللي تلقوها تنباع، دير واقيلا 10 mille ولا 15 mille، دوك نوريها لكم. هذه هي اللي تخدمت بها، هاد الاشكال كيما راها، وزعما pratique بزاف ورخيصه، دير غير 10 mille. الحشا، donc درت هادوك الشوفلير، مرسته، عمرته بالفرماج ودرته comme des croquettes، فوتهم في الفرينة والبيض و la chapelure وقليتهم. ومن جهة واحدة اخرى درت المحمر. Donc نخليكم تشوفوا الحشا هنا. شوفوا، ما تراطوش، دوك تلقوا في الكواليس تسمعوا غاية الغاية. هذا المقطع علاه عاودته لكم، دوك نخليه لكم في الكواليس تفهموا. والعشاء هذا هو الحشا، كان محمر simple، بلا لحم بلا والو، كانت يجي بنين، يجي شهي. نقول لكم شهيتكم في الجنة ونموت عليكم، واللي جداد معنا toujours نقول لهم مرحبا بكم. Donc انا جيت لكم بهذا الفيديو خفيفة ظريف باش ما نطولش الغيبة عليكم. نقول لكم نموت عليكم وصحة حشاكم، ودعونا ان شاء الله. وغادي كل هنا، شوفوا شوفوا اللقطه، كنت نصور بيد ونكب بيد، على بيد فكت. هنا كل خطره غادي نولي نشارك معكم بلاصة راني نقيها، ونخليكم مع الكواليس. أحبالي الماضي معلقني، حبي بيني وبينك كان، بعده مش راضي يفارقني. الأغنية. تفكرني.